واما بذكر الله تطمئن القلوب، فاذكر الله وصلي على النبي ووحد الله من قلبك. اوبل فيكتورا 99 بقالي سنه ونص بقول للزبون العربيه دي محتاجه عمره، تمام، عشان بتجيب زيت وبتخر زيت والسحب مش مظبوط والعربيه بتسخن. قلت له يا باشا محتاجه عمره. طب اعمل الشغل اللي فيها. قلت له اسف لازم اطلع الموتور اعمل اللي فيه مره واحده، تمام. بصوا بقى كده الزيت اهو، تمام اهو، والعربيه اهي. بنحب نصور بس كل حاجه عشان تبقى واضحه الايه لما عليكم. اذكر الله ووحد الله. هوريك الموتور حالا. ده بقى كده بالصلاه على النبي الموتور. احنا طلعنا 3 بساتم بخير وسلامه الحمد لله. هات بستم يا ابني من دول كده، اي بستم اهو، بستم اهو. خش بقى حط البستم هنا. بص البستم هنا ازاي، بص البستم في اي غرفه اهو. هات بستم تاني يا ابني، هات بستم تاني. ده الشمبر طبعا في الارض اهو، بستم تاني اهو. ده بستم نمرة 1 اهو. البستم بشحمه بوساخته، يعني المفروض لو اتنضف هيبقى اوسخ من كده. بص بص ده كده نمرة 1، ده كده نمرة 2 اهو. ادي البستم من اهو. ده كده نمرة 3، احنا معلمينهم من هنا اهو. بص بص بشحمه بالتينة بتاعته. بص كده احنا ايه هنعمل طقم مشميز. بص بقى لبست النمرة 4 مش عايز يخرج من مكانه عشان العتب. بص العتب قد ايه، لو عملت كده هيكسر لي ضوافري. بص بص اهو. وده طبعا الكرنك والوش اهو. بص بقى في الوش ده كده اكلان زيت اهو، والصباب ده الوحيد اللي حارق في الشكمان اهو. بص اكلان زيت واكلان بنزين. اذكر الله وحد الله. اللي يصلي على النبي يكسب اهو. اول دوره بعد العمره بفضل الله اهو. اللي يصلي على النبي يكسب. صلاه النبي كلها مكسب. بسم الله ما شاء الله.